عن تعيين البوسني وحيد هاليلوفيتش مدربا للمنتخب الوطني الأول لكرة القدم خلفا لعبد الحق بن شيخة. وحيد هاليلوفيتش انتدبته الاتحادية لفترة 3 سنوات ابتداء من الفتح الجولي المقبل. هشام سعدودي. وأخيرا تم الإعلان عن خليفة بن شيخة على رأس العارضة الفنية للمنتخب الوطني، وبعد قيل وقال كثير وترقب طويل بعد هزيمة المغرب. المدرب البوسني وحيد هاليلوفيتش صاحب 59 عاما هو الذي تم اختياره لقيادة دفة المنتخب الوطني بعد مناقصة افتتحت وضمت قائمة حملت الكثير من الأسماء. وحيد المدرب الذي يتقن اللغة الفرنسية والمطلع على الخبايا الإفريقية عقلية ذهنية ومناخية، خريج جامعة سراييفو سنة 90 والحاصل على شهادة تدريب المحترف من الاتحادية الفرنسية لكرة القدم، والمشارك في العديد من الدورات التدريبية الأوروبية على أعلى المستويات. يقال عنه رجل النجاحات والرهانات، فهو الحائز على عديد الألقاب أين حل وارتحل، في كرواتيا، فرنسا والمغرب وكوديفوار التي أهلها لكأس العالم، وشارك معها في الكان الأخير الذي خرج منه على يد الجزائريين في تلك المباراة التاريخية التي كانت الهزيمة الرسمية الوحيدة له رفقة الفيالة. المهاجم الفذ للمنتخب اليوغوسلافي سابقا وصاحب الشخصية القوية والمحدث اللبق سيستعين بمساعدين أجنبيين ومدرب جزائري مع الاحتفاظ بمدربي الحراس كاوا بالحاجي والمناجير العام للمنتخب تصفاوت والطاقم الطبي كذلك. السيد هاليلوفيتش نجح في تسيير نجوم الفيلة كدروغبا والأخوين توري وكالو وغيرهم من لاعبي أكبر الأندية الأوروبية. تعلق عليه الآمال لقيادة دفة المنتخب إلى بر الأمان وإعادته إلى سكة الانتصارات مجددا ضمن المباريات المتبقية من تأهيليات الكان وكأس العالم 2014.